مرحبا بكم فيديو جديد على قناتكم باك ايكو حفصة لامو. مي افون تو نبغي نشكر كاع لي ميساج زوينين من عند الناس زوينين بحالكم اللي كيتفرجوا في هذا الفيديو. اللي بغى يتواصل معايا في انستغرام مرحبا به لامو حفصة. بون اليوم ان شاء الله غادي نخدموا واحد ليكزامان ديال 2017 على الطلب ديالكم بيان سور. دونك نقسموه لدو بارتي باش ما يكونش لو فيديو طويل بزاف. اليوم غادي نخدموا لا بروميير اي دوما ان شاء الله لا دوزيام. يلا بينا. ديالنا هو هذا كيكون عاطينكم 3 زور ديال الخدمه، وكيكون بيان سور بالنسبه للناس ديال ليكونومي كيكون عندهم كويفيسيون 6، بالنسبه للناس ديال جي سي كيكون عندهم كويفيسيون 4. بيان خصكم تعرفوا بلي ماشي كل دوسي كيحطوا لكم حداه الاسئله ديالو نو، مي كيجيو حتى الاخر ديال الدوك، حيت شفتوا في الاول كتبين لكم دوسي 1، دونك حتى الاخر ديال كل دوسي عاد باش كيديروا لكم لي كيستيون. سي بور سولا سي ميو تمشيو لداك فاش تبغيو تقراو النص قراوه المره الاولى وسيروا للدوكيمون، سيروا بحال هاد كيتسمى دوكيمون دو ريفيرونس حتى تقراو الاسئله عاد باش تجاوبوا. دونك عندنا لانيكس 1 خصنا نكومبليتيه. الدوكيمون 1 هو اللي متعلق بالمارشي، غالبا هو باش تيبداو لكم ديما. ابري الدوكيمون 2 اي الدوكيمون 3 ما غاديش نديروه باسكو كيهضر على les échanges extérieurs ou les échanges extérieurs ما بقاوش عندكم. بيان نعمروا لانيكس هو فري فو ديما كطاطا، وهاد العام غادي طاطا بيان سور، وتقدر كاع يطاطاو عليها بوكو دو نوت. دونك مزيان قال لك l'atomicité de l'offre caractérise le marché de monopole. خطا ولا صحيح؟ خطا. l'atomicité de l'offre caractérise le marché de CPP. في 2019 عطاو لا جوستيفيكاسيون. هنا ما عطاوش لا جوستيفيكاسيون، مي هاد العام هي عطاو لا جوستيفيكاسيون. دونك حفظوا الدروس. Le libre-échange permet la réalisation des économies d'échelle. Le libre-échange ما عندكمش حيت كاين في l'échange extérieur. المهم باش نجاوبوا على هذا السؤال مزيان. Le PIB est un indicateur de bien-être. Vrai ou la faux? Faux. Le de financement de l'économie nécessite le recours à l'épargne étrangère. Vrai. يعني إلا بغيتي حنا غالبا مثلا في المغرب إلا بغيتي تفينانسي الانفستيسمون هذا كنشدو كريديت من على برا، من البنك الدولي ولا من عند شي دوله اخرى. دونك كيتسمى ليبارني اترونجير. علاش كتسمى لا دي هي لا ديت اكستيريور. دونك حنا دابا مثلا في المغرب الناس ولاو كيديروا ليبارن في كيديروا تحت جليجه، لا كيديروا في الابناك. يعني كيتسمى ليبارني اترونجير. دونك الناس اللي كيخبوا فلوسهم في الابناك الخارجيه حنا كنمشيو وكناخذوا من عندهم دي كريدي من الفلوس ديالهم، كيتسمى ليبارني اترونجير. دابا هما يزلقوكم بداك ليبارني اترونجير، هو راه المعنى ديالها هي لا ديت اكستيريور. مزيان دابا غندوزو للدوكيمون 1 اللي هو هذا باش نقراو ونجاوبوا على لي كيستيون ديالو. ديجا غنقراو لي كيستيون. قال لك caractériser le marché mondial des phosphates au premier semestre selon ses composantes, une caractéristique par composante. شوفوا une fois كيقول لك caractériser ولا كيقول لك les caractéristiques du marché، حنا عارفين بلي المارشي كيتكون من ثلاثه ديال الحوايج: l'offre, la demande et le prix. دونك خصك تحط لي l'offre دير لها جوج نقاط وتكتب لي شنو هي الكاركتيرستيك ديالها. لا دوموند جوج نقاط ها باش كتكاركتيريزا، لو بري ها باش كيتكاركتيريزا. والسؤال بي هذا ديما كيتعطى هو مونطري سي لا لوا دو لوفر اي لا دوموند اي فيريفيي سور سو مارشي اون بروميير سيمستر. كاع شو قال لك؟ مونطري سي. دونك خصكم تكونوا كتفرقوا بين الافعال. فاش كيقول لك مونطري يعني خصك تقول ليه واش مفيريفيا ولا لا، وخصك تقول ليه علاش. يعني تقول ليه ديك لا لوا لوفر كبر من لا دوموند دونك بري بيس، ولا لوفر صغر من لا دوموند دونك بري اوغمونت. فوالا. وما الا قال لك واش فيريفيي، فاش كيقول لك فيريفيي لا لوا دو لوفر لا دوموند كتقول ليه وي il est vérifié la loi de l'offre et la demande ولا la loi de marché il est vérifié. non il n'est pas vérifié. فهمتوا؟ دونك كندوزو حنا النص ديالنا باش نعرفوا هادشي نجاوبوا عليه. دونك قال لك لي زانديكاتور بعدا نقراو العنوان. ضروري العنوان. فوسفات premier semestre difficile pour l'OCP. مزيان. Les indicateurs financiers sont en rouge premier semestre 2016 pour le phosphatier marocain. يعني الضوء الأحمر. ماذا يعني الضوء الأحمر؟ يعني الخطر أو le danger. L'office chérifiant des phosphates يعني l'OCP avec un chiffre d'affaires en baisse de 9%. C'est un recul qui s'explique dans un contexte d'offre excédentaire. ما قالوا عليكم يعني العرض وفير. l'offre excédentaire مشينا تاني قرينا قال لك une diminution de près de 30% des prix des phosphates. يعني الثمن هبط ياك مزيان. دونك الثمن هبط والعرض طلع. نورمالمون الطلب كي بيكون نورمالمون غادي يكون الطلب ناقص. اوفر اكسيدونتير لا دوموند غتكون ناقصه
ou le prix a baissé. Bien sûr, le prix va baisser. هادشي علاش هما كيعانيو من هاد لو دونجي وهاد المشاكل كامله. Donc les caractéristiques غادي تقول لهم offre excédentaire, demande se caractéristique par la baisse, le prix a baissé de 30% ou B غتقول لي la loi de l'offre et la demande est vérifiée حيتاش عندنا قاعده القانون car voilà, car sur ce marché, car l'offre excède la demande qui entraîne la baisse des prix. L'offre كبر من la demande est égale à baisse de prix. باش كنعقل عليها انا كيما كنقول لكم l'offre كبر من la demande دونك الدوموند صغيره البري كيكون صغير بحالو بحال لا دوموند كانت الدوموند ديال كبيره كيكون البري طالع بحالو بحال لا دوموند ديما كيكون بحالو بحالها مزيان باش نعطيكم لي بياج ديال الحفاظه. ندوزو للدوكيمون 2 نقراو لي كيسيون ديالو. lisez les données la donnée en gras هذيك 18.25 نقراو من النقطة ainsi l'évolution des échanges commerciaux marocains en 2016 a aggravé le déficit de la balance commerciale. donc حنا كان عندنا اصلا الديفيسي معنا الحمد لله حنا في المغرب ديما عندنا الديفيسي ديال لا بالانس كوميرسيال واخا ولينا كنصدروا ولكن كنصدروا غير الطماطم والبطاطس سكيفي كنستوردوا اكثر ما كنصدروا دونك ديما كيكون عندي الديفيسي اغرافي يعني داك الديفيسي تزاد مزيان قال لك تزاد soit celui-ci a atteint 184 مليار ديال الدراهم soit environ 18.25 ماشي قال لك soit 18.25 du PIB يعني par rapport au PIB. في لا ليكسيون اش غادي نقول غنقول 18,25% représente le déficit de la balance commerciale marocaine par rapport à la richesse économique créée en 2016. نتوما عارفين بلي البي بي ما كنقولش شي بي بي في لا ليكتور بيان في الانتربريتاسيون كنقول لا ريشيس ريال ايكونوميك. هذه النقطه الاولى اي ليكتور خصو يكون فيها الدوله وخصو يكون فيها السنه هادو بثلاثه خصوصا الدوله ولاغريغال اللي تعطى لكم انكم تقراوه والسنه هادو الا نقصات حاجه فيهم لا ليكتور ديالك راها ما كاملاش. دونك مزيان ندوزو لي زيشانج اكستيريور ما عندكمش دونك غادي ندوزو تا هاد لو دوكيومون غنمشيو لانكس نيميرو 3 باسكو لانكس نيميرو 2 فيه داكشي ديال لو تو دو كوفرتور لو تو دو بينيتراسيون اللي ما عندكمش هاد العام. غنمشيو لانكس نيميرو 3 اللي بزاف منكم ما عارفينش كيفاش كيتعطى الدرس ديال لو سيركوي ايكونوميك كيتعطى على هاد الشكل كيتعطى على حيتاش الدرس ديال السيركوي ايكونوميك خصك تعرف كيفاش ترسم اون ريبريزونطاسيون غرافيك وخصك تعرف كيفاش دير ليكيليبر امبلوا ريسورس لان اي اجون ايكونوميك حنا عندنا 5 ديال لي اجون ايكونوميك لي ميناج لي زونتربريز بيان لي سوسيتي نون فينانسيير لي سوسيتي فينانسيير هما الابناك والوفسالاف وداكشي وعندي les administrations publiques ou le reste du monde. Donc, comme ça, les agents économiques. أي agent économique كيكون عندها des emplois ou des ressources. دائما خص يكون عندي l'équilibre emploi ressources. دائما. تهزات بوطة تحرقات بوطة ما نعرف شنو خص يكون عندي équilibre emploi ressources. دونك مزيان نقراو شنو قايل لي ليلى. Vérifier l'équilibre ressources emploi des sociétés non financières et des ménages en complétant les comptes schématiques بحال compte schématique الكونطون تابعينكم حتى l'économie. يلا مزيان. Dans une économie imaginaire مزيان dans une économie imaginaire les sociétés non financières ont vendu en un an 7280 مليار يعني باعت دونك منين باعت ça veut dire دخلوها الفلوس دونك 7280 مليار فين بتكون في لي ريسورس راه هي فونت unité monétaire او ميناج بعتهم الميناج دونك لي ميناج شراتهم دونك خرجوا من عندها الفلوس امبلوا تو سكي يخرج الفلوس ريسورس تو سكي يدخلوا الفلوس دونك امبلوا بالنسبه للميناج بتكون فيها 7280 ياك مزيان 2060 مليار aux administrations publiques دونك بالنسبه لي ريسورس بين نديرو 2060 راه هي بالنسبه لي administrations publiques اكسبورتي 800 مليار دابا لونتربريز كشركه صدرات 800 مليار اكسبورتي 800 مليار ها نتوما ركزوا معايا لونتربريز صدرات دخلوها الفلوس ولا خرجوا دخلوها الفلوس دونك ليكسبورطاسيون غتكون في لي ريسورس هي 800 مليار امبورتي استوردات ça veut dire خرجوا من عندها الفلوس باسكو استورد كيخرجوا من عندها الفلوس دونك امبورطاسيون بتكون في لومبلوا مزيان la même somme ils ont versé 6480 de salaire aux ménages donc ce sont des emplois بالنسبه les sociétés non financières
حيتاش خرجوا من عندها الفلوس، ولكن فين دخلوا عند لي ميناج. دونك 6480 كيتسماو دي ريسورس بالنسبه لي ميناج. سير الله او ميناج اي 3120 دامبو، يعني خرجات من عندها. دونك غادي تكون عندنا في لي زومبلوا 3180. مزيان. شنو اخر؟ لي ménages ont pour leur part versé 3600 مليار 3600 unités monétaires pardon. Donc 3600 unités monétaires ce sont des emplois حيت خرجوا من عند الفلوس، فيرزات الفلوس لادمينستراسيون بوبليك. ايبارني 1200 يعني ليبارن راه كيكون في البنكه ياك. Donc épargner, donc ce sont des emplois parce que خرجوا من عند الفلوس 1200 في les ménages et ils ont reçu des administrations publiques 5600 de salaire. De ce sont des ressources بالنسبة للميناج 5600 صافي. Après قال لك les sociétés non financières et les administrations publiques ont reçu des crédits respectivement de 260 et 940. Donc 260 ديال les sociétés non financières ou 940 ديال les administrations publiques. Donc 260 c'est un emprunt, donc c'est un ressource. دخلوا الفلوس خرجوا من عندها دخلوها. Donc c'est un ressource. فاش كنحطوا هاد لي مونطون في لو طابلو ديالنا، المهم انا الطابلو عندي راه مشي هكاك، ما خصكمش حتى نتوما ديروا ليه بحال هكا. مزيان. دونك ليكيليبر غادي يكون عندي هو 10400 10400 بالنسبه لي سوسيتي نون فينانسيير، ولي ميناج هو 12080 12080. Le document 3 Maroc, modèle de croissance économique à récompenser. غنجاوبوا على النص فيه والنص لا. علاش؟ حيت النص الاخر عاطينكم فيه داكشي ديال الدروا داجوستمون لينيير هادشي ما عندكمش هاد العام. سي بور سولا غنخدموا هي الاول. دونك اول سؤال عاطينكم هو compléter l'annexe numéro 4 et illustrer le passage en gras souligné داك اللي مسطر لكم عليه en gras ou montrer l'impact du déficit pluviométrique sur la demande intérieure. هادشي ما يجيكمش صعيب حيتاش مع الوقت كتوليو تعلموا تاناليزي وتحللوا وهداكشي. المهم ندوزو لانيكس خصكم تحسبوا فيه لو ريفوني ناسيونال ديسپونيبل بروت، خصكم تحسبوا فيه اف بي سي اف وبيان لا فورماسيون بريت دو كابيتال فيكس ديال 2015، وخصك تقرا ليهم 1.1. دونك ار ان دي بي عطيني دي دوني، عطيني البي بي، عطيني دي سي اف يعني لا دوموند دو كونسوماسيون فينال يعني لا دوموند فينال، عطيني الفارياسيون دو ستوك، عطيني le solde des échanges extérieurs des biens et services وعطيني le revenu et transfert courant net et provenance. حنا عارفين باللي كاين عندي واحد القاعده كتقول ليا باللي RNDP تيغال PIB plus ou moins revenu et transfert courant net en provenance de l'extérieur. دونك شنو هي غادي مادام عندي البي بي وعندي le revenu national et le revenu et transfert courant net، دونك راه نقدر نخرج منهم ال RNDP. لا كتجي كتكتب لهم ديريكت القاعده حيت ما عاطينكش بزاف البلاصه، كتكتب لهم RNDP est égal PIB plus revenu et transfert et courant net. فوالا دونك الكالكول RNDP هو 982 و 223 982223 زائد 57586 هادي تعطيني 1 مليون دو درهم، مليون وشي حاجه. اف بي سي اف كيفاش غادي ندير ليه في نظركم نتوما؟ عندي البي بي، عندي لا دوموند دو كونسوماسيون فينال، عندي الفارياسيون دو ستوك، عندي لو سولد. شنو هو لو سولد؟ يعني اكسبورطاسيون مو امبورطاسيون. فهمتوا؟ دونك غادي نجبدو من القاعده ديال بي بي سولون لا ديبونس. شنو هي البي بي سولون لا ديبونس؟ هو بي بي تيغال لا كونسوماسيون فينال ناسيونال بلس اف بي سي اف بلس او موان فارياسيون دو ستوك بلس exportation ou importation. انا هادشي كامل عندي. دونك غادي ندير اف بي سي اف ايغال بي بي موان كونسوماسيون فينال ناسيونال موان فارياسيون دو ستوك موان سولد دي ايشانج اكستيريور. دونك سي صا بيعطيني 281492. الا قلت لكم قرا ليا واحد نقلبوا على 1,1 في لو دوكيومون غنقول لقاو بلي cette situation a engendré une décélération de la croissance économique à 1,1 en 2016 contre 4,5 en 2015. بعد اول حاجه خصكم هاد 1.1 يعني كتعني الكرواسونس ايكونوميك. اشنا هو الكرواسونس ايكونوميك؟ شنو هي القاعده ديالو؟ هي بي بي ان موان بي بي ان موان 1 سور بي بي ان موان 1 فوا 100. فوالا دونك اشنا غادي تقدروا تقولوا ليه؟ الأغلبية فيكم غادي يقول 1,1 représente la diminution de la croissance économique. غلط، هذاك الشيء ضربت لكم عليها. 1,1% représente l'augmentation de la richesse économique en 2016 par rapport à 2015 au Maroc. ركزوا عافاكم.
جينا السؤال B قال لك illustrer le passage en gras souligné. نقراوه. Le modèle de la croissance économique du Maroc lié essentiellement هي dépend يعني هو اصلا مركز على la demande intérieure و le secteur agricole. يعني حنا النمو ديالنا في الاقتصاد يقوم على القطاع الفلاحي وعلى الطلب الداخلي. يعني الطلب الخارجي قليل فاش كنصدروا، حتى فاش كنصدروا ما كنصدروش شي حاجه اللي عندها قيمه. وهما اش قال لنا؟ قال لك illustrer. شنو هو لو فيرب illustrer؟ illustrer يعني يجبد ليا شي حاجه اللي شيفري. يعني فاش كيقول لكم illustrer ça veut dire من لو دوكيمون جبد ليا شي حاجه اللي بيتمثل ليا بها هاد الهضره اللي كنقول. حنا ديجا بالنسبه لا دوموند انتيريور راه عاطي لك مي بيان على قدو. جبد الحاجه اللي قال لك راسك، يا اما جبد 2012 بارابور ا 2015، يا اما جبد 2013، يا اما جبد 2014، بحال اللي بغيتي. وبالنسبه حيت خصك تيلوستريهم بجوج. دابا الا لوستريتي لا دوموند انتيريور راك جبتي النص ديال النقطه، ولكن خصك تيلوستري تا لاغريكولتور. في لاغريكولتور ها نتوما راه عاطينكم هنايا. Ainsi, ce secteur aurait terminé l'année avec une baisse de 9,8 de sa valeur ajoutée par rapport à 2015. Donc, on va illustrer comme le secteur agricole a نقص. Donc voilà, à cause de la sécheresse, voilà, le déficit pluviométrique à cause de la sécheresse نقص لينا القطاع الفلاحي ديالنا. Donc voilà, انا الجواب ديالي كان على هذا الشكل. Le modèle de la croissance économique au Maroc dépend principalement à la valeur ajoutée agricole et à la demande intérieure, pardon. Le HCP a donné une baisse de 9,8% du secteur agricole en 2016 par rapport à 2015 à cause de la sécheresse, qui entraîne un ralentissement de la croissance économique pour devenir 1,1% en 2016 contre 4,5% en 2016. En 2015, pardon. L'augmentation d'abord جاوبنا على المرحله ولا اش كيقولوا لها لا بارتي 1 من الجواب من السؤال. D'abord, la partie 2. L'augmentation de la demande intérieure de 5,2 contre 4,5 en 2012 a entraîné la hausse de la croissance économique de 4,4% en 2013 contre 3% en 2012. Donc, حاولنا حنا خدمنا ب 2013 par rapport à 2012, d'accord? مزيان. سؤال C قال لك montrer l'impact du déficit pluviométrique sur la demande intérieure. شنو هو الديفيسيت pluviométrique؟ قلت لك هو لا sécheresse. Donc اش غتقول بلي la sécheresse a impacté négativement sur la croissance du secteur agricole, ce qui génère moins de revenus des agriculteurs et par la suite ralentit la demande intérieure. يعني هما شنو قالوا لك؟ قال لك هاد الجفاف اشنا هو التاثر او لامباكت على لا دوموند انتيريور، الطلب الداخلي. بيان سور، لان الا كان عندي الجفاف الناس ما غيربحوش. الفلاحين ما يبيعوا والو، ما غيديروا والو، ما عندهمش الفلوس، ما غيدخلوهمش الفلوس، ما غيدخلوهمش لي ريفوني. الا ما دخلوهمش لي ريفوني باش يتقداو، باش غيديروا هاد الطلب الداخلي، باش ما عندهمش باش مساكن. دونك سي بور سولا هذا هو التحليل. ديما حاولوا تحللوا بشي حاجه اللي بسيطه، ما تمشيوش بعيد. الايكونومي راه الواقع. جلس اللاد وبقى تفكر فاش حاجه الكاستيون داناليز غيتعطيوكم في الوطني سوي سيور. دونك فاش تعطوكم بحال هاد الاسئله ما تبقاو تفكروا بالفرنسي، فكروا بالمغربيه بالدارجه. وقول مع راسك عباد الله الا جا الجفاف الفلاح اش بيدير؟ ما غيدير والو مسكين، غيجلس يتسنى الشتاء ويطلب الشتاء وما غيجيوش الفلوس. سي كيف ما غيطلبش داك مول الحانوت اللي عندهم تما ولا راه ما غيتكافاش معاه. pour la partie 1 كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان ان شاء الله. في اقرب وقت غادي نحاول نرمي لكم لا بارتي 2 من ليكزامان 2017 وان شاء الله نمشيو نخدموا دي زيكزام تاع الكونطابيليتي. يلا تهلاو ليا فراسكم، على بروشين ان شاء الله.